السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الكرام في هذه النشرة الأسبوعية الخاصة بتوقعات هالة تقسيم المغرب. فإن شاء الله سنقدم لكم آخر تحديثات النماذج العالمية ابتداء من يوم غد واليوم والأيام القادمة بإذن الله. أخي أختي، إذا كنت تشاهدني لأول مرة فلا تبخل علينا باللايك والاشتراك، جزاكم الله خير جزاء. بالنسبة لبعد الزواج وانتقال الأجواء المستقرة، ستطيب هذه الفترة المطرية تهم إن تنوت أمزمير، تهم إن كابن، تهم إن شيء تنفيت، تهم أيضا مناطق مشهورة مداز إفران، تهم أيضا منطقة كيكو إن صفة الدروش، تهم إساكن شفشان وتطوان. سماء صافية مستقرة بمعظم المناطق الخضراء الليلية. لا تكون السماء صافية مستقرة بمعظم المناطق الخضراء الصباحية اليوم غد. ستكون الأجواء صافية مستقرة بمعظم المناطق مع أمطار متفرقة وضعيفة نوعا ما، قد تنزل الشرق المملكة وشرق سوس، والله أعلم. في الفترة بعد الزوال ستكون الأجواء غير مستقرة، ستعطي بعض الفترات المطرية، تهم الجنوب الشرقي المملكة، تهم أيضا مرتفعات الأطلس الكبير والمتوسط، قد تكون مسكيت سيلت، تهم أيضا الزكورة أكد تزناخت تزاهرين، تهم نيف تمغير المينا، تهم أيضا السود، تهم الرشيدية الريشة، تهم ميدلت. سماء صافية ومستقرة بمعظم المناطق يوم الأربعاء في الفترة الصباحية. السخط النادرة أحيانا قوية، قد تهم الليل في جبال الأطلسي الكبير، وتكون الأجواء ممطرة، قد تهم الحسيمة الناطور التازة، تهم بابل نواحي فاس وسيدي سليمان، تهم نواحي كيكو. سماء صافية ومستقرة مع بعض الخضر المطرية، تهم الجنوب الشرقي للمملكة. سماء صافية مستقرة بمعظم المناطق. أما في الفترة بعد الزوال خلال المستقرة ستعطي بعض الفترات المطرية، تهم مرتفعات الأطلال المتوسط في المنطقة الشرقية، تهم أمطار ضعيفة، تهم الجبال الأطلسي الكبير. يوم الخميس أن تكون السماء صافية ومستقرة مع بعض القطرات المطرية المتفرقة والرعدية في المنطقة الشرقية بالجبال المتوسط والمنطقة الشرقية بشمال طرجة. يوم السبت أن تكون السماء صافية ومستقرة في معظم المناطق، تكونت الرعدية والله أعلم. مرتفعات الأطلس الكبير والمتوسط، تهم الأقاليم الجنوبية للمملكة، تهم الريف في شمال طرجة والمتوسط. الأحد أن تكون السماء صافية ومستقرة في معظم المناطق مع بعض القطرات المطرية والزقات النابية، تهم داخل الأقاليم الجنوبية في طنجة بالليل والمنطقة الشرقية. يوم الأربعاء تكون السماء صافية مستقرة في معظم المناطق من بعض القطرات المطرية، قد تهم جبال تشكل المتوسط والمنطقة الشرقية. هذا كله والله أعلم. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.